الغداء مالتنا دجاج شوي على الحطب. هاي غسلتها واملحها يعني فالساعة حتى ياخذ بيها الملح، بعدين اتبلها، وراح اخلي عليها قطع مال بصل وفلفل والفها بالسليفون. هاي السليفون محضرته اني، هيك خليتها، هذا البصل والفلفل وشوية زيت خليت عليه. هسه راح اسلفنها واخليها. من شل اللي ياكل سمك. هاي امي غسلتها وكملتها، ملحتها، مسحتها بشوية تمر تصير طيبة تقسم. بعدين اخلي اذا ارغب ثوم بصل بهارات، واكو ما يرغبون الثوم والبصل، انا بالنسبة لنا احنا نحبه. اخذ تمن ابيض اللي ياكل ابيض، هاي تمن احمر اللي ياكل تمن احمر. منظرها يخبل. وهاي السمكة بعد بس اخلي الثوم والبصل التتبيلة يعني اخلي عليها بس شوية بعد. سمكنا كمل تخبل. وهاي الدجاجة. سوينا حشوة برياني وياها.